السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله الرحمن الرحيم. ايوا اش غنقول لكم، شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وشكرا بزاف على الكومونتيرات ديالكم كلهم على حق. اش غنقول لكم، كان بعد شي كومونتيرات تيقولوا لي حطي السمية ديالها. المهم السيدة راه في تركيا، في المدينة ديال ادانا، حبابها راهم في كازا. ما بغيتش نحط سميتها. نتمنى من الله ان شاء الله تبرا وتولي مزيان. يعني الا برات ولات مزيان، تقدر تقول لي علاش حطيتي الفيديو ديالو. هي ما غاديش تفهمني، ما غاديش تفهمني. انا الفيديو علاش حطيته على قبلها هي. انا الفيديوهات ديالي خرجات، يعني الطياب، الحياة ديالي، كنبغي نحط داكشي اللي كنعيشو كنحطو. ما بغيتش نحط هاد الشيء ديال صاحبتي، ولكن انا اضطريت. علاش اضطريت؟ لقيتها بوحديتها، واصلا هي ما بحال اللي راها مرفوعه، ما راهاش في هاد الدنيا نهائيا. لقيت دابا طلعت للسطح، يلاه مشات الشميشه، قلت نطلع للسطح وندير بوحديتي. المهم السيدة انا فاش كنت كندور بها في الطوموبيل وخرجتها وكان ساريها، ما حاساش بيا نهائيا، ما حاسه لا بيا ولا بخالة راجلها ولا بلوزتها. راجلها كان على برا، كان خارج تركيا، كان عيطوا ليه. مرت لوسام لوستا كانت متشبته، قالت حنا زعما بحال اللي بغات تقول زعما كانت حنا راه حنا عيينا عيينا، هاد السيدة نديوها للطبيب تنعس في الطبيب، راكم عارفين تنعس في الطبيب، ما عندنا ما نديرو بصداعه. انا قلت لهم لا، انا ما نتحملش المسؤولية ديالها، ما نديهاش انا للطبيب، يجي راجلها يشوف حالتها، يهضر معاها، يشوف. بقينا المهم من 8 الصباح حتى 3 الليل وحنا كندورو بها في ادانا في مدينة ادانا في تركيا، كندورو بها كندورو بها. المهم ديك الساعة كان راه ديك الليلة نيت كان جاي راجلها، هضرنا معاه، قلنا له راه مرتك في واحد الحالة لا يرثى لها، لا جازك بخير اجي. قال واش نديوها للطبيب؟ راه اختك راه كتقول لنا نديوها للطبيب، واش نديوها للطبيب؟ قال لنا لا، لحقاش الا دوها راه غادي الحالة ديالها ديال غادي يقبطوها، اما غيقولوا لنا غنقبطوها، ولا اللي عندها وليداتها صغيرين راه المهم غتضر وليداتها. ما بغيناش نديوها للطبيب، غيشدوها بالسيف ودوك الوليدات مساكن غيبقاو فيا، ما كاينش اللي غادي يقابلها. المهم عيطنا راجلها، قالوا لي احنا استناو، بقينا كندورو بها حتى جا راجلها. المهم جا راجلها شافها في ديك الحاله، بغى يهبطها من الطوموبيل، ما بغاش تهبط له. شي حاجة في عقلها ما عرفتش. كيما قالوا لي بعد شي بنات، قالوا لي واحد السيدة الله يجازيها بالخير، كتبات لي بلا تكون يعني داك شي حاله نفسيه، حيت امها كانت كتجي عندها كل سنه، مسكينه الله يرحمها ولا يطيح عليها طيح على في ودنا هاد الحالة اللي راه بنتها، راه واحد الحالة لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كانت مسكينه كل عام كتجي عندها، مسكينه امها ماتت هادي شي 6 سنين ولا شحال باش امها ماتت، صافي بقات مسكينه ما كتهبطش للمغرب، غير هنايا وليداتها، واحد ولد مسكين عندها مريض معصب، غير الدار ما كتمشي فين. انا كنت كما قلت لكم في نفس الفيديو الاولاني كنت كنمشي عندها كنجي عندها، ما عرفتش شحال صايا سيران، ما عرفتش الحالة ديالها بصح. صافي كنمشي عندها كنشوفها، مرة كتهضر معايا مرة ما كتهضرش معايا. صافي تنقول لها السيدة راه المهم بغات الثقة، راه كما حكيت لكم في الحكاية ديالها، حتى رجعت بنتها مسكينه كتبكي، راه قالت لك راه ماما في واحد الحالة راها خايبه. دابا راه مشات للطبيب، عيطت لراجلها، كنعيط راه ديما كنسقسي خالتها، كنعيط لراجلها قلت له راه بغيت نمشي نطلع عليها، قال لي ما تمشيش. عرفتي علاش؟ حيت راجلها كيمشي يطلع عليها في الطبيب، كتقول لهم بلا راه انا راجلي ما كيبغينيش، كيبغي وحده اخرى، ما كيبغينيش كيبغي وحده اخرى. وكانت قالت لي هادشي الا كان هادشي نفساني، كانت قالت لي كان خالتها، ماشي خالتها، تنقول خالتها، خالت راجلها قال لك لا، كتنوض كل الصباح، كتنوض كتبقى تدوش، كتبقى تبقى تبكي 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 تبكي، وكتقول لهم انا راجلي ما كيبغينيش، انا راجلي كيخونني، انا راجلي كيمشي مع فلانه كيمشي فلانه. هذوك اللي كتقولهم ما كان حنا اصلا ما معروفينش. كتقول شي يعني لا ما يجيكش على الخيال، كتقول لك شي وحدين ما غيجوكش على الخيال يعني. وانا اش تنقول واقيلا هذوك اللي يعني من رجال البلاد هما واش داخلها شي جن. يا ربي يا ربي يا ربي، كنخاف يا اختي، كنخاف يا خوتي نجبدهم حتى على نسالي. ارصا سير، انا كنهضر مع في التليفون، ارصا صاحبتي. المهم البنات كتنوض قال كتبقى تبكي وكتبقى تدوش وتبكي. كنقولوا يعني واش شي واحد من رجال البلاد، شي واحد داخل فيها، واش شي واحد كاسبها، واش شي واحد هو اللي كي. ها. هاي شوف داير الشايق. واش شي حد كاسبها يعني من رجال البلاد؟ وشي حد هو اللي تيقول ليها راه راجلك راه تيخونك، راه راجلك ما بقاش باغيك، ما بقاش هذيك. المهم السي راجلها كما قلت لك جاب الطوموبيل، بقى كيجرها من الطوموبيل ديالنا. تليفون konuşuyor. Ha? Gel burada. Hepimiz diyeceğiz bunlara. Tamam, bekle bekle, ben sana izin vereceğim. Sen benim yanımda bekle. Benim yanımda bekle. Gel. Gel otur. Anne nerede mi diyeceğiz? O da ablamı test edeceğiz. قلت لكم البنات شنو كنت كنقول لكم؟ ها مشينا راجلها كنهبطوها من الطوموبيل، بقى عليها انا جيت حبيبه، انا جيت عندك، انا راه مالكي، ياك والو باس، ياك هادي ياك هادي. وكدير له ديك، كدير ديك ها ها ها، كتبقى كتجر. قلنا لها راه هذه هي الحالة ديالها. قلنا له هو الحالة ديالها، راه ما بغات تمشي للدار، ما بغات، ما كتركب في الطوموبيل ما كتبغيش تنزل، كنزلوها من الطوموبيل ما كتبغيش تركب الطوموبيل، كنتمشيو ما كتبغيش تمشى. صافي ديك الساعة كنا حدا الطبيب على برا، امير رصا الحبيبه، كنا في الطوموبيل على برا. من تما مالك قال المستن قال burada otur. Nereye sen? كنا في الطبيب على برا. صافي عيا ما يجرها، عيا ما يجرها، ما بغاتش مسكينه تنزل من الطوموبيل، لا حول ولا قوة الا بالله، ما بغاش تنزل من الطوموبيل. في التالي جاو جوج ديال الدكتورات ديال الفرمليات، جروها شدوها، شي كيشدها من هنا شي كيشدها من هنايا، جلسوها، بقات كتهضر معاها، تقول لها شنو المشكل ديالك، شنو عندك، سميتك. انا راه البنات راه تفهموني شنو نقول لكم، راه كنحس بحال كنحط راسي في بلاصتها، فهمتيني؟ راني بحال كنحط راسي بلاصتها، ما بغيتش نقول سميتها، تنقول يا ربي ان شاء الله يا ربي تشافى، تخرج من الطبيب تمشي عند وليداتها. الا غير كنت تنقول لها غير قالوا لها حبابها، كنتمنى من الله حبابها يشوفوا الفيديو يقولوا لها راه صاحبتك دارت الفيديو شي حاجه، تنقول ما غيضرها الحال، ما غتقوليش انا راكي، ولكن انا بغيت حبابها يشوفوا الفيديو غير عيطوا لها في التليفون. دابا حبابها اصلا ما عندها لا امها لا باها، وعندها غير خوالاتها، عندها غير خوالاتها في كازا. راه الا شافوا اصلا الفيديو وغادي يسمعوا تركيا وغادي يعرفوا في المدينة ديال اضانا، راه خالتها كانت جات عندها، هي اللي قابلاتها في الولادة ديالها، راه غتطيح عليها في البال، راه في سبيل الله غتعيط عليها. لا عيطات عليها راه راجلها اصلا ما تعرفش يهضر، ما تعرفش يهضر، راه يدير الترجمة ولا يهضر مع يعطي التليفون لمرتو الا كانت ديك الساعة على تحت الدواء. Bekle bekle. قلت لكم البنات عطيت سميتها، انا اصلا المهم غير تولي هي مزيان، تولي بخير وعلى خير، عيطوا لحبابها يتفهموها، تجي عندها واخا غير خالتها، غير تحس غير بالحنان ديال بلا راه معاها شي واحد انا من مور ظهرها، يعني تقول شي واحد راه معاه واخا غير خالتها، واخا اخوها بعيد، ما قالت لك ما كاينش في المغرب بعيد، تجي عندها واخا غير خالتها، توقف معاها، تهضر مع راجلها، تقول له هاد السيدة راه خصها تمشي للمغرب، يعني راها 8 سنين ولا شحال ما غاداش ما مشاتش للمغرب، راه غير في الغربة. كما قالت لي واحد السيدة كتبت لي في ال commentaire الله يجازيها بخير، راه كتفهم، قالت لي راه تكون داكشي عندها نفساني، مادام امها ماتت وما عندهاش ما مشاتش للمغرب، داكشي تيكون نفساني، بحال ولا تمشي للمغرب تولي مزيان، بحال ولا تمشي عند شي واحد، عند شي فقيه يقرا عليها، يهضر معاها، حتى هي تحاول تهضر معاه، داكشي اللي في قلبها تفرغو تولي مزيان. وما هكا راها في الطبيب. المهم قلت لراجلها، عيطت لراجلها، قلت له راه بغيت نمشي نطلع عليها نمشي نشوفها، قال لي لا ما تمشيش، قال لي ما تمشيش دابا. واصلا عاطي الاذن، عاطي هو عاطي autorisation اللي غادي يطلعوا عليها غير هو واختو. دابا انا الا مشيت عطيت la carte nationale ديالي، la carte nationale ديالي غادي يقولوا له راها وفاء فلانه، غادي يعاود يعيط عليا. وراجلها شوية داير، راجلها مزير في الصراحة بيني وبينكم، غادي يعيط عليا، غنبقاو نتشادى انا وياه. علاش غنبقى نتشادى انا؟ ما بغيتش نبقى نتشادى انا وياه، غيقطع عليا في خطره، يقدر يقطعها عليا، يقدر ما يخلينيش. انا كندير معاه ديك السياسة باش تنقول الا خرجات نمشي عندها للدار، نعيط عليها، نخرجها، نساريها. المهم الا بقيت هكايا غنبقى ندير داكشي اللي قال لي غديري ما ديريش هادي، ونبقى نديرها انا من موراه، غيقطع عليا، نبقى مسكينه مقطوعة، ما هي لا امها لا بخوا، اصلا امها الله يرحمها ويوسع عليها. راه بدا يلاه ودن المغرب، بدا الحال كيظلم، غتبقى ما هي لا امها لا بعائله لا حتى واحد، غتزيد تالم، غتزيد تالم. داكشي علاش ما بغيتش. قال لك ما تمشيش ما نمشيش. كنعيط له لكن غير في التليفون كيجاوبني تيقول لي راها مزيان، راه قربات تخرج، راه قربات تخرج. احنا كنستناو الله يجعل سيدي ربي الفرج من عنده، والدعاوي ديالكم ديال الناس المسلمين واللي واقفين معايا. شكرا لكم بزاف، الله يسهل عليكم. وبارطاجيو هذا الفيديو، الله يجازيكم بخير. يعني ما كاين سميتها، ما بغيتش نقول سميتها، راه انا اصلا هي اصلا الا ولات مزيان هاد الفيديوهات اللي كنحط انا غنمسحهم. انا غير تولي مزيان وحبابها يشوفوا الفيديو ويعرفوا يعيطوا ليها. انا هاد راه الفيديوهات غادي نمسحهم، ما غاديش نخليهم عندي اصلا هاد الفيديوهات. المهم ان شاء الله يا ربي كنتمنى من الله في هاد الليل الخميس وفي هاد الوقفة ديال الصلاة يجعل سيدي ربي يا ربي يشافيها ويخليها لوليداتها يا ربي. اش غنقول لكم، راه بنادم تيكون في الغربة وتيكون بوحديته، واخا عندها راجلها عندها وليداتها، راه بحال مقطوعة من شجرة، لا حنين لا رحيم. ايوا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. السيدة راها في تركيا في ادانا، مريض داكشي ديال دابا راها في مريضه نفسانيا، كتشرب الدواء، راه كتشرب الدواء ما كتحش براسها نهائيا. ولكن الا شافت شي حد هكا، شافت شي حد حبابها غتولي غتفيق غتقاد، تقدر انا ما دايراش، ما شنو نقول لك، حشمانه مني، ما تبغيش تعاود لي شنو عندها، ما تبغيش. ماشي بحال شي حد الا قال لك الام، قال لك الخالة راه في بلاصة الام، الخالة راه كتعوض الام. الا شافت شي وحده يعني عندها غير خوالاتها، عندها غير خوالاتها، ما مسكينه ما عندها لا باها لا امها لا وعندها خوها واحد، راه كتعرفوا الخوت راه كل واحد راه راسي تا هو مسكين عزري ديال راسو ما عندوش. ولكن خالتها، واحد خالتها مسكينه الله يعمرها العايله اللي كانت كتجي كتقابلها واحد المرة كانت فاش كانت ولدات، راه الا شافت خالتها هاد الفيديو راه غتعرفها، ما كاين لاش. هي مسكينه من داك النوع شنو نقول لك، لي واخا كتكون مريضه كتبقى مسكينه كتبقى تشد القطران، كتبقى تشمو، كتكون مريضه ما كترضاش بيا، وانا كنحس بيها، كنحس بها. داكشي علاش ما بغيتش نحرجها، ما كانش واخا الا شافت الفيديو غتقول لي، غنقول انا شنقول لك، ما عنديش النمرة ديال حبابك، ما عارفاهمش فين كيسكنوا، كنت عارفاهم حتى كيسكنوا في كازا، غنصيفط لها الوالدة ديالي، واخا الوالدة ديالي ساكنة في مكناس صيفطاتها لكازا وتمشي direct واخا بلا التليفون، ولكن حتى في كازا اش من بلاصة في كازا فين ساكنين ما عارفاهاش. داكشي نيت ان شاء الله. ولكن كنتمنى، كنظن بالله راه هذا الفيديو غادي يشوفوه، غيشوفوا الحبابة، غادي يعيطوا، غير الكومونتيرات ديالكم كاملين كنقراهم، sessiz olun كومونتيرات كاملين تنقراهم، تنقول على الله وعسى شي وحده تخرج عندي وتقول لي واش سميتها فلانه، تقول لي اصلا واش سميتها فلانه، عرفتي راه غادي نطير بالفتحة بالفرحه. الا ما عندهاش حتى باش تخلص الطيارة، انا نتجمع انا وصحاباتي نجمعوا ليها ونخلصوا لها الطيارة، بصح بغيت تجي عندها السيدة غير تشوفها، راه بحال مسكينه شنو نقول لك، راه تحطات في واحد الكوكب ما عندها حتى شي واحد، ما عندها حتى واحد. المهم انا غنهبط لتحت ونكمل على الفيديو. دابا راه هذا راه الظلام، مابقيتش كنبان مزيان شوية هكا وصافي. المهم البنات شكرا لكم بزاف، وكنشكركم على التفاهم اللي فهمتوني وعلى الكومونتيرات الزوينين ديالكم اللي بحال وجهكم. وخلاص الكومونتيرات السلبيين راه ما كنخليهمش، انا كنمسحهم، انا على وجه الله في سبيل الله. ربي ان شاء الله راه عارف اشنو كندير وعارف اشنو في قلبي، وراه عالم بهاد السيدة. هذا انا هادشي اللي كندير راه غير سبب، وانا اكيد امينه بالله هذا الفيديو هو اللي غادي يكون سبب، هاد الفيديوهات اللي كنحطهم هو اللي غيكون سبب على هاد الفرح ديال هاد السيدة هادي وعلى الفرج ديالها. وضروري كنظن راه حبابها ان شاء الله غادي يشوفوه، غادي يشوفوه. الله يجازيكم غير بارطاجيو من وحده لوحده، من وحده لوحده، راه غادي يعرفوا هذا الفيديو. الله يسهل عليكم. وعندي فيديو ديالها، عندي فيديو ديالها ديال فاش مشينا ديناها للطبيب، طاحت ليا ما بغاتش تنوض، كتضرب كتقول شي كلام، ولكن ما عطانيش قلبي نحطو، ما عطا الله يجازيكم بخير، والله ما عطاني قلبي نحطو. راني قال لك دير يدك على قلبك اللي ضرك يضر الناس. الله يجازيكم بخير.